اجتهد في دراستك يا إياد، ولكن لا تدع دراستك تشغلك عن حفظ القرآن وتلاوته. نعم يا أبي، فأنا أحفظ قرآنا عند شيخي حتى في أيام الدراسة. أحسنت يا بني، وبارك الله فيك وفي شيخك. الحمد لله. يرحمكم الله. يهديكم الله ويصلح بالكم. أحسنت يا إياد، فإن من آداب العطاس أن يحمد العاطس ربه فيقول الحمد لله، ويشمته الحاضر فيقول يرحمكم الله، فيرد عليه العاطس ويقول يهديكم الله ويصلح بالكم.